عشان ايه؟ بص ده بالتفاح اهو، شايفين اهو، اسمه كريستال. لو حابه تاخديه سكرين يعني نفتحه مع بعض ونشوف ايه ده. بيتعمل على 8 لتر ميه، بيتعمل على 8 لتر مكتوب من ورا، بس انا مش هحط على 8 لتر عشان ايه، نشوف الاول واحده واحده كده ونشوف الدنيا فيها ايه مع بعض. بصوا اهو، بصوا ده بودر، كيس بودر، وده ايه، وده السائل بتاعه.